الصفقات اللي انتوا جبتوها بفلوس حرام، بفلوس حرام. عشان كده الفرقه مش عارفه تتأندل. عبد الله السعيد اللي انت جبته وقلت صفقه القرن، ده مبطل يا عم، يا عم ده مشطب كور يا عم، ده بيجري يا عم عنده تقوس، ولا عارف يرفع ولا عارف يشوط فاولات ولا عارف يعمل اي حاجه. ده احنا دي انت جبت لنا 11 تابوت، 11 تابوت يا راجل. فين لعيبه الزمالك؟ فين الصفقات دي؟ احنا مش حاسين بزمالك. ده انت جيت تكمل على الزمالك. يعني احنا ايام ضاده قلنا ضاده شكله هيضيع النادي، ده انت جيت ختمتها. ده انت هات لنا 11 تابوت يا عم. ده انت جايب لنا لعيبه تعبانه، لعيبه مشطبه كوره، فالح بس تقول انا هبقى بطل افريقيا، انا هنام افريقيا من المغرب. يا عم ده احنا بقينا 13. ده انت جبت 11 صفقه هننافس بقى على الهبوط. يا عم مش ده الزمالك، يا عم رجعوا لنا الزمالك، رجعوا لنا الزمالك، حرام عليكم. انتوا بتاخدوا الزمالك فين؟